شلون سمسار طافي، فلزمته مفرزه بالسيارة مستعره، ما خلى واحد ما ضربه، فاخذوه للسجن. بس سيادة الضابط بس اعرف شنو سبب القاء القبض؟ قال له شنو يعني تسال؟ بابا انت شارب ايش قد؟ ودعمت ما خليت حائط ما فلسته. قال اختبرني انا ما شارب مرتاح. قال له عم انت قال سالني. قال له زين راح اسالك، دخل لي كلمة حلو بجملة مفيدة. قال صدق كذب. ذهبت الى البيت، دقيت الباب ما حد رد علي. قال له وين الحلو؟ قال اصبر شوية. قال له ما شفت واحد، عبرت السياج، نزلت من السطح على الدرج. قال له يا ابني وين الحلو؟ قال يا سيدي اصبر شوية. قال رحت للمطبخ، صحت على ام البيت ما جاوبتني. قال له وين الحلو؟ قال سيدي اصبر شوية. قال رحت للاستقبال ما لقيت ام الولد، فتحت غرفة النوم لقيت ام الولد ويا واحد، قلت له حلو.